أزول أزول، السلام عليكم، بخير لاباس، أهلا وسهلا في هذه la surprise. رانا في ال nord تاع شيكاغو، هذا هو ماكدونالدز تاعهم exactement. رانا في شارع اسمه ميلواكي، ماشي ميلواكي ويسكونسن، ميلواكي. بكري كنت نسكن في الحومه هذه، عندي واحد الشغل هنا نجي نديره صباح ربي، ودرك راني خارج رايح للدار. يعطيها ما يمنع نروحو منا ولا منا، منا ولا منا، هاي من هاي الناس راح تخدم على روحها صباح ربي. Terminus تاع البيس راهو هنايا، كاين bus station، هاك تشوف les bus وهادو مخدمين ارواحهم مع صباح ربي. هادو نقول les stores كما نقولو حنايا القوادس تاع les toilettes وتاع باش ما يصرى لهمش، قصدي على الحملة، باش ما تصرى لهمش حمله ماشي تاع les toilettes. يخلصوا مليح. و la plupart اللي يحكموا les projets هادو تاع ال construction وتاع البناء كما نقولوا généralement، درت هنا في le nord la plupart منهم يحكموهم des Polonais تاع les bureaux. هاو جاكم بار تاع عمك عمار، هاو مبلع. كاين des bars يحلوا الصباح، على بالك كاين des alcooliques هذاك يجي الصباح يقدر يشرب على راحته، كاين اللي بكروا باش يشربوا. هاو السيد هذا كنت رايح تشوفوا فين قاعد في الكرسي هذاك، juste منا le même كي كاع نهار كامل قاعد. البيس هذا باش حكمتوه يطول بزاف، انا نحكمو البيس في الداخل، واحد راح يخدم على روحو. جيت déjà درت فيديو البارح راني live راني في الليل، المهم كنت هنا قاع من بعد خليه هاي، يعني واحد كان شوية مدمر، هدرت واش هدرت فرغ قلبي والسلام عليكم. هذه هي، واحد ما يخليش les trucs في قلبه هكا من بعد صرا لكن surtout حنا les Algériens نخليو بزاف حاجة هنا، ما تخلي حتى حاجة في قلبك. لا ما عندكش دير فيديوهات هكا، هدر مع روحك normal، هدر مع حيط، هاي صاحبك هاي صاحبتك، ما تخليوش واش في قلبكم، parce que هذاك تولي maladie باش تكون في عندكم. هاو عمي ها البيس هذا هو 56، هذا اللي جيت فيه. هذه la station تاع البيس يعيطولها جيفرسون بارك، كاين بزاف des stations هنا، كاين تاع sud l'est ouest، وعلى بالكم city of شيكاغو راه city كبير بزاف. Alors انا باغي نتمشى شوية، بارطاج من جاكم ال vlog هذا. هاد واحد البيس تاع le stop تاع البيس شوية ارتاح هكا، تجيني ساهله باش نطيحو سوا سوا في الخدمة. والحومه هذيك كاين بزاف فيهم تاع les Polonais ساكنين هنايا، تشيكسلوفاكيين، رومانيين، surtout les رومانيين معبيه فيهم الناس خدامه ما يلعبوش، surtout les Polonais يخدموا ما كاينش لعب، ماشي عايشين على المجتمع كيما comme des autres sub-humans نقولوا لهم باللغة الانجليزية. هيا الفيديو هذا مش حيطول، وهذا هي. شوفوا les vidéos بارطاجيوهم، اللي عنده اقتراح هكا يخلينا في les commentaires، بلا واحد يجي يقول لك هاي الوحدة تاع هاي ترى جيفرسون بارك، قلت لكم هنا la poste تاع الجهة هذه، وقيلا فتنا جزنا la poste déjà فتنا. الساعة راهي 8:11، 8:11. هذيك نعطيوها الخدمة، ما بقيناش بزاف. البيس انا باقي راح direct على خاطرش البيس يكون بالك يكون جاي. كان ماشية شوية معليش، نروح نتمشى. واحد كيتمشى الصباح c'est un sport، الرياضة مليحة الصباح، الواحد ما يقدرش يدير footing يتمشى راح. السلام عليكم، مليح pour la circulation تاع الدم تاعك، تبقى غير قاعد. الواحد كره خدمة دار خدمة دار خدمة دار بزاف. تشوفوا في البولفار هذا شحال طويل، نتمشى حتى ال plaque هذاك هذه البلاصة يبيعوا فيها Polish sausage، deli deli معناها شغل لحام، boucherie تاع les Polonais هم بلع كان عم باكي كورونا صرات بزاف المساكن اللي بلعوا faillite بزاف. هذا smoke shop، هذا اللي حبيت كيف الزطلة عندهم لوحة تاعهم. انا خاطيني ال camion، الله يعافينا. Alors خليكم على خير، ما زلت لي شوية طريق tout way peace.